الو، صحيته يمكن من النوم. متأسفة حسين. مرحبا حسين، أنا آسفة حبيبي، أرجع أحكيك كمان شوي، نايم أنت. بس ضروري، أنت موضوع كتير مهم والله، أخذت رقمك إلي يومين بدور عليه. أنا بموت عليك، أنا أنتي بدور على رقمك من 3 أيام، وأخذته من وحدة لئيمة هي بدهاش تعطيني، أخذتها برضه من جارتها. بقدر أحكي ولا مش يعني شكله نايم؟ لا احكي احكي عادي. أنا أنت عندي جمعة وما بدي غير حسين يجي يعني يسوي الحفلة. مش سامع. بقول عندي حفلة ستات أنتي. متى إن شاء الله؟ قريبة، بدي على هوا وقتك أحضر. كل وحدة جايبة صحن وكل يعني إشي كتير مرتب. خليني أقوم أصحصح ورن لك. لا بديش تصحصح. أنا بدي أحكي معك يا حسين، بموت فيك، في لك أغنية أنت هذا اللي بتقول إيه، استني الله عليك يا مخك زهايمر، استنى، بتقول ماني قد حلاكي، تجنن يا الله عليك، تقدر تغني لي شوي؟ صح من النوم. يا الله ما أطيب قلبك، شوفي صاحي من النوم ومعطيني اهتمام. طيب أرجع أطلب كمان مرة؟ بدي تعطيني سعر خاص، هدول ستات قاتلين حالهم عليك، ميتين عليك. حسين حسين أنا أم مروان. حاضر. ذكرني، مش تنسى تفطر وتنسى. حبيبي الله يسعد قلبك، روح يا شيخ الله يرضى عليك، بحبك أنا. بشوف لك عروس. شو جاي ستات وبنات على الحفلة من الآخر. إن شاء الله يا رب. حبيبي ليكون بتدهور فيي قاعد في المكالمة. لا يا عمري لا لا. البرومانسي. تحت أمرك حبيبي. لا بديش تحت أمرك، حسستني في المكتب. خلص okay. الله يسعده، يلا برجع بحكيك. bye.